الو، وين انت؟ يلا تعال بساعة، عندك ان شاء الله مهم. يجي وين صار؟ هذا بس ابو الدرع. صار لي هواي من ترى لا اجي دق علي ماكو، والله حيرة. شلون والله؟ ها عيني. ها يا معود. قول شكل. وين كنت؟ صار لي ساعة ادق عليك ماكو، هذا طلع هو طلعت هوني. انت قول شنو؟ يا طالب اثنين قلت لك عليها احد وارد هسه روح اخطب ماكو الجواهر. انا حاكيت اخوها عيني، حاكيته. واذا حاكيته شنو النتيجة؟ انا اقول لك طالب اثنين احد وارد هسه نروح. يلا بالكسر. اذا ما سأل من هسه اقول لك اموت انا، ما ضل عايش. ليه؟ اموت ما ضل عايش. يلا الله كريم، يلا. لازم يصير لي. خل نروح هسه، يلا. شو مفتوح الباب؟ شو السالفة؟ انا تعرفه انت؟ ماني؟ اقول لك شو ما حلكم بس تاكل ولد صغير. اقول لك في الشغلة عندي سؤال، اقول لك باع شلون استحي هذا شو ما هم ما موجودين. يفتح الباب فشله. لا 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 لا، بس انت ما حدكم. بس انا وراك على مفهمك. يا ولاد خل ها شنو تتورط؟ تحكي صدق هسه يقولون عرفت تشرب حتى يقولون تبسي هذا الولد. سيجارة، بس سيجارة. خلينا نطوف. بس سيجارة. ولك احنا بالباب لا. بس سيجارة. مو يجي العريس. ما أعرفه. قصدي ابو العريس ابو ما العروس. أعرف. يا ولد يا ولد تعال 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 اي تعال يا ولد تعال، اقول لك وين اهلك؟ موجودين؟ زين احنا جايين خطاب وهذا الولد العريس نقعد هناك؟ زين لا ما أصدق. اقول شو هزيل علينا وين نقعد هناك؟ مع السلامة عليكم. على من سنة حضرتك؟ شنو يا هاي؟ اقول لك شو ماكو اثنين. بس واحد. اقول لك زين انت جاي تخطب انت تعرفهم؟ انا والله شوف انا اعرفهم يعرفون ولدنا حتى حبيبي صار لي وايد، يعني اذا ما اخذها لا هاج جواهر. لا تخاف لا تخاف والله كريم هسه. اهم شيء ما اعيش بلا. يلا يلا. ما أعيش. زين هسه احنا نقعد نروح ما اعرف ما حد يلا نعقد. يلا. انت بدنا؟ لا. ما تقول شنو قعدونا على القاع واو ما عمد صار كل واحد. اقول لك خاف مختفين. شو يسوي يعني ما يحترموني؟ لا يحترمونا بس يستحون من عندنا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام هلا ورجع جا عيني هلا فيك نغاتي هلا. حياك الله. هلا الله يكرمك. حبيبي جيب لنا مي. مسانا الله بالخير والعافية عيني. غاتي. حياكم الله. الله يسلمك. هلا بيك هلا بيك تعال تعال. عندنا كم حكاية جاي نحكي هلا بيك. هذا منو اللي جاي؟ هلا هلا هلا. السلام عليكم. السلام هلا عيني هلا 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 هلا. شلونك؟ هلا بيك. والله ايش تسوي بعد؟ ها والله. سافر فشل تشتري. اقول الحج موجود؟ جيب لنا المي جيب لنا. الحج موجود؟ لا حج. الحج يجي هنا ويروح. اي بالشغل. زين ذا جا شنو نقول له؟ شيء نعم. المن جاي؟ موجود؟ ما موجود. زين يجي شو تقول له؟ تعال شنو جاي؟ ايش تريد تحكي اقول قل لك قوم بس هذا الأخبار. شو تريد؟ هذا هذا خلينا نحكي. ما ما يجي نافش ناشف. شركة ماي قل لك هذاك بشرب ماي. انت تريد تشرب مي؟ ما هذا بيدك. صدق لو قالوا شباب هالوقت. لا هذا شو تريد؟ قوم عندي شغله قوم وين؟ بس عندي شغله. وين اقعد تسولف هناك؟ شنو مو قاعد مضيف؟ بس ما يصير حبيبي اقعد قاعد مضيف. انت شو نسيت اسمك شو اسمه؟ ها بس اسمي كرار. كرار. اقول لك هذا اسمه كرار، اقول لك هذا اسمه كرار تعرفوه؟ انا اعرفه. ابوك يعرفه؟ ايه. منين؟ شنو منين؟ اعرفه عن طريق ابوي. زين هو خوش ولد تدرون بيه ولا لا؟ هو انتم معي مش خاف تطردونا. طردكم. لا خاف الشعب هنا باقي الشاقة انا احكي صدق ترى. بس صدق هو الولد يعني ملاقاني من ساعة بالشارع قلب الدنيا ما اعرف شلون. انا ولد احكي اقول انت بتخاف منهم ترى تحكي. يلا فضوها يا ولد عندي شغله عنه. تحكي لا عندي شغله وياك. عندي شغله. وين تطلع حبيبي؟ بس خليني افهمك السالفة. شو تريد؟ قبل طب بالموضوع لان شوف اذا من وراك ما صارت البنية اجي انزع قاعد ما قعدان. تحكي صدق انا ما. انت بس باوع، ليش تضحك؟ انا ضحكت. انت باوع، انت جاوب. انت ضحكتني. انت بس باوع، بس باوع، طب بالموضوع، انت بس طب بالموضوع قبل حاكيني من جاني. ما عندك بعد غير هالحكايه. بس باوع، اذا ما صارت لي بسببك الجو احرقه. يلا يلا، الله كريم، في امان الله. تعال اقعد مصطفى. اي الحجي يجي لو 10 11. زين اذا احنا انتظرناه. يعني زين 12 تنتظر ال 12. شنو تنتظر 12؟ عندي فندق 5 نجوم مالي هنا، او اشرب شاي، اشرب ماك وروح. الله تفضوها من لا لا عمي، اوقف. انتم اني اول مرة ما جيتكم، اول ثاني شاي، تعرف انا حكاية ولد، اذا احكي سوالف. سمعتك حبيبي. اي سمع. احكي. شو يعني هي صارت ما ادري شلون، هذا الماي ما شربه. لا ما تقولون لنا السالفه، انا هذا الجلاس ما حاجي. قبل شوي شربت حبيبي. انا انت شربت، هو مطيني جلاس نص ماي. يلا حبيبي. روح روح روح، وينك النسوان؟ روح بدل ملابسك. أقول لك شيء، تعال عندنا حج، يجي الحج انا اعرفه. اي. هو ما يعرف. اعرف الحج كل شيء. بس باوع، هو من يعرفك يشوف. ما يخالف. يعني باوع، هو الولد هذا. اصبر حبيبي، بس ثواني. لا. انت تعرفني من انت اني؟ تعرف هذا الولد منو؟ تعرفني من اني؟ لا ما اعرفك. انت ما تعرفه باوع، ما تعرفه، انت خرابك. انا ما باوع، انا طب عندي حكاية. طوب وداخل يحجي، من يجي الحج تعال. طب لنا الولد، انا ما شربت. طب لنا الولد، انا ما شربت. ما تشي خمس كشي طبوبهم الولد، شردوا الولد، ليش هيك تطردهم على كيفك؟ وين العالم؟ مو احنا مو هيك، مو هيك قالوا ولك طبوا طبوا يا ولد، شردوا. اذا شردوا هم الولد جو من ايش وقت هسه هم. يلا يلا، ما عندنا حكي. بس بدون ضحك ولا هلك. لا لا لا، ما. خلنا نطلع انا عن هذا جابوه. هاي يلا طبوا طبوا طبوا. هلا بيك حجي، هلا بيك. بس بابا رحمة والدك بعد لا تضحك. ما اضحك. لا تضحك. هسه شيء اقول لك، هسه قاموا صوتنا يسمعوه حيل. يلا يلا سمعوه حجي، هلا بيك، هلا بيك، هلا بيك، تفضل. رحم الله والديك عيني، ما تقصر. هذول ايش بيهم؟ بس جاي يخطب بنتكم. كلها؟ بعد نصها كلها. تدرون من كنت رجعتم اني؟ ها؟ يعطيك هذا وما ادوان. اقول لك شيء. خمامة تشبهه. ما ادري شو ذي؟ انتم كاتلكم واحد وجايين اليوم تقضون الوقت يمي. هذا الحجي مو الحجي هذا. احكوا عيب الحجي. الحجي عصبي عندي. احكوا. احنا جايين اقول لك شنو؟ جاي الولد يخطب بنتكم. لا لا، تعال تعال، ترى مو وياه. هو قال يريد يخطب. زين هو انا ما علي. اقول لك شنو؟ حجي انا مو ربطوني. اخارب عليكم الشرطه، اخابصهم. روح يجيبوا ناس معقلين ومرتبين، جايين انتم شنو؟ شنو يعني؟ ايش بينا؟ هذا لابس كلاف. ناقص. شباب هالوقت ما تعرف عليهم شكو ماكو. ما اشرب سجاير، هو يشرب. هلا. لا هو انت تشرب سجاير، انا شفتك شربت. زين اقول لكم انا هسه الحجي طب الحمام ويرجع. بس يلا قوم. شو تريد؟ بس على يلا. بطلت؟ لا عندك مشاكل. بابا شوف، اذا ما تصير اليوم ماكو اجي اعدمك، اجي اكلك، اجي واكلك. ها اقول انا ابوها عمها خالها، ايش علي انا بيه؟ انا اريد يا عيني. قلت لك هاي. انا كلمة هاي اشوف. انا قلت لك عليه. انت شو اسمك؟ ما انا نسيت اسمك. شلون كبار؟ ساعدك. هلا هلا. شلون؟ والله والله. ايش بيك كرار؟ يلا. هذا كرار. مشينا خلصنا. ما انا عبصي عصبي. يلا خلصنا. حجي باوع، هذا الولد انا مالي شغل، هذا الولد ما يشرب، ما يشرب. اقول لك عيني، انتم تطون لو ما تطون؟ شنو هو شي بيسون يطيق؟ اقول لك شو ها؟ هو ايش بيه الولد؟ ناقص رجل خلاص. حبيبي روح جيب ابوك. حجي اول شيء خلينا نحاكي الحجي، جبت حجي منطقي. حجي هذا الولد ينعطى مال ولا؟ ايش بيه حجي؟ والله حيوان. لا عيني لا عيني، انا ما قابل، انا ما قابل ايش اعطيها. بيه؟ لا دخل كيش واحد مو مثل ذول الشباب. انا ما قابل اعطيها، يجوز اعطيك رجل. حجي ما يفتهم، انا قصدي يفتهم بس حكي كبير مخراف. اقول لكم يا ولد، هذا الولد يطلبني 100,000 واذا ما اعطيته. نعطيهم ما نعطيهم؟ شنو 100,000؟ شنو 100,000؟ يجوزني او كذا يا ولد. سد عليهم الباب، سدة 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 سدة، حيل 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 حيل. كلها من وراك ابوي، ما اعطيتهم من المرة، عوف هاي قاعدة. وانا شو عليك؟ نسوان. غير انا منطيهم، انا ما منطيهم، ايش بيك؟ هذول بعدهم هنا شلون هالشباب هاي. رحمة على والدك اطلع. الباب شوفوا شردوا. اوكي اما بدنا نام بس يصير خدمة. ترى دقيت الباب عليك. تفضل. عيني اقول لك شو تريد؟ ترى الولد هو وقع، صعد عنده السكر ووقع. والمرة اذا طلعت لكم بعد ما نعطيكم اياها. اقول لك اوقف اوقف لا احكي. هو انتم تعرفون الولد، الولد ترى الولد هذا الجاي وياي، شو اسمك يا ولد؟ اسمي كراك يساعد لك. اسمك.